أكسفورد واحدة من أقدم وأعرق جامعات العالم، وقد ساهمت لما يزيد عن 700 عام في تشكيل الحياة السياسية والدينية في بريطانيا والعالم. وقد أعارت أكسفورد اهتمامها بدراسة العالم الإسلامي، ولكن مساهمة المسلمين فيها كانت محدودة ضيقة النطاق. كان عام 1985 نقطة تحول في هذا المضمار، ففي كلية ميرتون قررت مجموعة بارزة من العلماء والمفكرين المسلمين بريادة الشيخ أبو الحسن الندوي تأسيس مركز للدراسات الإسلامية، وكانت الحاجة إلى مثل هذا المركز ضرورة ملحة لدى الشيخ الندوي. فكان قول الغرب هو المركز الوحيد للتوجيه العلمي والفكري خطرا كبيرا للأمة الإسلامية، وما تقديري وما اعتراف الجميع وشعور الجميع وتسليم الجميع لفضل الحكومات الإسلامية حماها الله تبارك وتعالى، وفي رأسها على رأسها في مقدمتها المملكة السعودية العربية الإسلامية. ولكن كانت هنالك حاجة ماسة إلى أن يتغير هذا المركز التوجيهي، وإذا لم يتغير هذا المركز التوجيهي لسيطرة سياسية ولأسباب سياسية وعسكرية واستراتيجية واستعمارية، فكان لابد أن يكون هنالك مركز توجيه في قلب أوروبا. وهذا المركز يغذي الناشئة المتعلمة، يغذي الجيل المتعلم الذي سيكون كما تعرفون جميعا، وقد تحقق وقد شاهدنا ذلك بأم عيوننا أن هؤلاء هم الذين يملكون أزمة التوجيه، أزمة القيادة والإدارة في بلاد الإسلامية الصميمة. هم الذين يكون منهم وزير معارف، وزير تربية، هم الذين يكون منهم وزير ثقافة، هم الذين يوجهون الأمة المثقفة والمثقفين منهم كما يشاءون. وكان ذلك حلما من الأحلام، أقول لكم بكل صراحة، كان ذلك حلما من الأحلام الذي إذا صرح به أحد أو إذا أبداه أحد كان ينظر إليه بعين الاستغراب. هذا رجل خيالي، هذا رجل يحلق في الأجواء، هذا رجل يغرق في التخيل. ولا يمنعني أن أقول بصراحة، والدكتور فرحان نظامي الذي هو جالس بجوارنا هنا بجنب مع الدكتور، فالله سبحانه وتعالى وفقه ألقى في رأته وهو أستاذ في جامعة أكسفورد أن يحاول أن يسعى لإقامة مركز ثقافي توجيهي قيادي في جامعة أكسفورد. وتعلمون جميعا أن جامعة أكسفورد هي من أقدم الجامعات البريطانية الأوروبية، والجامعة التي تتمتع باحترام وسخة وتقدير. هذا المركز يحتاج في الحقيقة إلى تدعيم عالمي، لا أقول عربي فقط بل إسلامي، ولا أقول إسلامي فقط بل عربي كذلك. يحتاج إلى تدعيم، إلى تشجيع، وأكثر من التشجيع إلى تدعيم وترسيخ لجذور هذا المركز، وبقاء هذا المركز حرا ونشيطا يستطيع أن يمارس نشاطه في بيئة علمية خالصة هادفة عميقة مركزة.